دونك نديرو اليوم لا ترادكسيون. نزومي شويه باش نبد. دونك لا ترادكسيون، باش نديرو لا ترادكسيون نشوفو فين وقفنا في لا ترانسكريبسيون. لا ترانسكريبسيون فين وقفنا؟ دونك في لا ترانسكريبسيون وقفنا هنايا الداخل ديال النوايو ملي وقعت لا ماتوراسيون ديال لايغين ميساجي. هاد لايغين ميساجي ماتور ملي طارو ليه لي زانترون وقعوا ليه لي موديفيكاسيون بوست ترانسكريبسيونيل. كنهضر على لوكا ديال لي زو كاريوت. غادي يخرج من لي بور نوكليير، يخرج لبرا باش توقع عليه لا ترادكسيون السيتوبلازم. دونك نحطو لا ستركتور ديال لايغين ميساجي اللي عرفنا. لايغين ميساجي فيه لا ريجيون UTR5'، فيه لا ريجيون كودونت اللي فيها غير لي زيكزون، اكزون 1 اكزون 2 وغادي حتى اكزون ان، وفيه l'UTR 3'. دونك هاد لي 3 ريجيون اللي كاينين في لايغين ميساجي ماتور ديالنا. من بعد غادي توقع قلنا غادي تبدا لا ترادكسيون. لا ترادكسيون اش فيها؟ غنستعملو فيها هاد لايغين ميساجي، غنستعملو فيها دي زونزيم، واحد العدد ديال لي زونزيم، و دي فاكتور، دي زونزيم و دي فاكتور ديال ترادكسيون. شنو هي الترادكسيون؟ هي كيفاش نترجم هادشي اللي كاين هنا سوفو اللي هو سيكونس داسيد نيكلييك، نترجمها للبروتين اللي البروتين اللي غيتستعمل. دونك لا ترادكسيون فيها 3 زيتاب. فيها لينيسياسيون، فيها ليلونغاسيون بحال ترانسكريبسيون، فيها تيرمينيزون. دونك هاد لي 3 زيتاب، لينيسياسيون ليلونغاسيون و تيرمينيزون، كيوقعوا كساسوا عند لي بروكاريوت كساسوا عند لي زو كاريوت. دابا نجيو اش كنستعملو؟ قلنا كنستعملو هذا، كنستعملو لي زونزيم. جينيرالمون لي زونزيم اللي غنستعملو هنا هما برومييرمون قبل لي زونزيم غنستعملو لايغين دو ترانسفير اللي هو تي ارينا، غنستعملو لايغين ميساجي ها هو، غنستعملو لي ريبوزوم. لي ريبوزوم كتكون لا سوزونيتي، لا بتيت سوزونيتي اي لا غروند سوزونيتي. وغنستعملو لي زونزيم. لي زونزيم جينيرالمون غنذكرو ليسونسيال هما لي زامينو اسيل لي زامينو اسيل سانتيتاز، لي زامينو اسيل تي ارينا سانتيتاز. شحال من امينو اسيل تي ارينا سانتيتاز اللي كاين؟ 20. كاين اللي كيقول 20، كاين اللي كيقول 21. نقولوا 20 لحقاش عندنا 20 اسيد اميني. وكاينين اوسي لي بيبتيديل ترانسفيراز. وعندنا لي فاكتور. هاد لي فاكتور دو ريغولاسيون ديال لا ترادكسيون فيهم 3. فيهم
دي فاكتور اللي كنبغيوهم في لينيسياسيون ديال لا ترادكسيون، يعني في البداية كيتسماو اف initiation factors. كاين اللي كنستعملوهم في لي لونغاسيون، هما elongation factors فيهم ديال لي زوكاريوت تي يو بور لي زوكاريوت، وفيهم تي ان بور لي بروكاريوت. يعني elongation factors تي يو بالنسبة لي زوكاريوت و تي ان بالنسبة لي بروكاريوت. initiation factors pour les prokaryotes. إلا بغيت نهضر على لي زوكاريوت كنزيد غير واحد eukaryotic initiation factors. وكاينين لي فاكتور دو تيرمينيزون اللي كيتسماو RF. هاد لي لونغاسيون فاكتورز كنبغيوهم في لي لونغاسيون، initiation factors في الانيسياسيون، و RF كنبغيوهم في لا تيرمينيزون في الاخر كيتسماو ريليز فاكتورز، يعني لي فاكتور اللي غيديروا لينا لا ليبيراسيون ديال هاد لي ريبوزوم باش نساليو التراديكسيون. دونك هادشي وضحناه. نجيو دابا نحط لكم واحد لايغين ميساجي، نحطو واحد لايغين ميساجي ا يو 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 جي ا يو جي جي سي جي سي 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 يو ا جي. بار اكزومبل هذا صغرته، المهم هذا النايغين ميساجي. لايغين ميساجي كيفاش كيتقرا في لا ترادكسيون؟ كيتقرا باغ لي تريبلي. كنقرا 3 د لي نيكليوتيد، تنتبع ليها 3 د لي نيكليوتيد، كنتبع ليها 3 د لي نيكليوتيد. شاك تري نيكليوتيد كيعطيوك واحد كيعطيوك واحد لاسيداميني. دونك داك التتالي ديال 3 د لي نيكليوتيد كيتسمى ان كادر دو ليكتور. دونك قلنا كنقراو تريبلي 3 د لي نيكليوتيد باش يعطيك واحد لاسيداميني، كتبع ليها ديريكتومون 3 اللي جايين من بعد كتبع ليها 3. هادوش كيتسماو هاد التتالي ديال 3 د لي نيكليوتيد موراهم 3 كيتسمى ان كادر دو ليكتور. مزيان. دابا غنسولكم، عندي هنا واحد لايغين ميساجي. الا قلت لكم combien de cadres de lecture dans cette لايغين ميساجي، غادي نشوفوا حنا شحال من كادر دو ليكتور كاين في هاد لايغين ميساجي. غنجيو كاين هاد لو كادر دو ليكتور. شوف الا حسبت ا يو يو، هاد ا يو يو تبعت ليها يو جي ا، تبعت ليها يو جي جي، تبعت ليها سي جي سي، تبعت ليها سي سي يو، تبعت ليها ا جي جي. هذا كيتسمى ان كادر دو ليكتور. هذا واحد الكادر دو ليكتور. نجيو لو كادر دو ليكتور ثاني. واش كاين شي واحد اخر؟ كاين. شنو هو الواحد اخر؟ هو ما نبداش من هذا هذا، غنبدا من هاد يو. وشوفوا ثاني غندير يو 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 جي ا يو جي جي سي، يعني ديكاليت بواحد لا باز. جي سي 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 يو ا جي جي، وداك النيكليوتيد اللي جاي لحقاش حطيت لكم غير واحد لابارتي. يعني هذا اش كيتسمى هذا الثاني؟ سي ان كادر دو ليكتور. جوج حتى هو كادر دو ليكتور. واش كاين شي كادر دو ليكتور اخر؟ وي كاين. الا بديت من النيكليوتيد الثالث، الا بديت من هذا غنحصل على يو يو جي. ها هو، غندير يو يو جي ا
U, G. G, C, G. C, C, C. U, A, G. و G مع واحد جوج لي نيكليوتيد. دونك هذا كيتسمى le troisième cadre de lecture. Donc, dans un ARN messager, il y a 3 cadres de lecture. 3 cadres de lecture dans un ARN messager. علاش؟ بدينا بهاد A, U, U وتبعنا داك التتالي ديال 3 النيكليوتيدات. في الثاني بدينا بهاد U الثانية، في الثالث بدينا هاد U الثالثة. إلا جيت الرابع بغيت نبدا بهاد U الرابعة، غنصدق في الكادر دو ليكتور الأولاني، غنصدق غير كنعاود. يعني 3 de les possibilités اللي عندي. Mais la question qui se pose, quel est le cadre de lecture qui va nous donner واحد البرودوي؟ شنو هو برودوي؟ يعني بروتيين. شكون فيهم اللي غيعطينا بروتيين؟ هذا ما غاديش يعطيك بروتيين الاولاني، والثاني ما غاديش يعطيك بروتيين، الثالث هو اللي غيعطيك بروتيين. علاش؟ لحقاش n'importe quelle protéine, n'importe quelle chaîne polypeptidique commence par un AUG, le codon AUG. إلا جيت أنا فين كاينة AUG هنا؟ AUG ها هي AUG. هاد AUG اش من كادر دو ليكتور؟ هو هاد الكبير هذا، هو هاد الثالث. دونك لو troisième cadre de lecture va nous donner لا بروتيين. علاش؟ حيتاش هو فاش كاين لا او جي دينيسياسيون، شاك بروتيين كيبدا بلا او جي. داكشي علاش كنسميو هاد لو كادر دو ليكتور سي ان كادر دو ليكتور اوفير اللي كيتسمى او ار اف بلونغلي اوبن ريدين فرام. دونك لو troisième كادر دو ليكتور يعني هذا هو اللي غيعطيني البروتيين، ولكن ما غاديش يبدا من هنا، غيبدا حتى لهنا عاد غيبدا بهاد ا او جي. دونك نتمنى تكون هاد القضيه ديال الكادر دو ليكتور واضحه. لا غير ميساجي فيه 3 كادر دو ليكتور. شحال من كادر دو ليكتور اوفير؟ واحد اللي كيكون هو داك فاش كيكون لا او جي دينيسياسيون. سالينا من هاد القضيه. نجيو دابا لا تراديكسيون. لا تراديكسيون باش كتبدا باش لينيسياسيون. لينيسياسيون شنو هي؟ البديه. عندك لا غير ميساجي فيه لو تي ار 5 بريم، فيه لو تي ار 3 بريم، اي فيه لي زيكزون هنايا. بون باش تبدا التراديكسيون خاص يجيونا لي ريبوزوم. لي ريبوزوم فيهم جوج، فيه واحد الصغير وواحد الكبير. هاد لي ريبوزوم كيخصهم يلصقوا هنا، يلصقوا تحت هاد لا او جي، يلصقوا واحد الريبوزوم هنا وواحد الكبير هنا، خص يلصقوا تحت ا او جي باش تبدا لا تراديكسيون. باش يلصقوا خاص اللي يوريهم فين يلصقوا. شنو اللي كيوريهم البلاصه فين يلصقوا؟ هو واحد لا سيكونس كتكون في هاد لو تي ار 5 بريم، في هاد لي نيكليوتيد اللي كاينين قبل لي زيكزون، فيهم واحد لا سيكونس اللي كتعاون لاسوسياسيون دي دو سوز يونيتي او نيفو دو بروميير ا يو جي دينيسياسيون. اشنا هي هاد لا سيكونس اللي كاينه هنا؟ هاد لا سيكونس اللي كاينه تما كتسمى سيكونس كوزاك شي كوا؟ شي لي زوكاريوت. وكتسمى سيكونس شي دالغارنو شي لي بروكاريوت. لا سيكونس اللي كتعاون اللي كاينه هنا في تي ار 5 بريم، لا سيكونس اللي كاينه هنا اللي كتعاون ليا باش يتاسوسيا ها فين كيبدا ليكزون 1، باش يتاسوسيا ليا هاد الريبوزوم
هنا هي كتسمى كوزاك عند لي زوكاريوت، وكتسمى شين ديال غارنو عند لي بروكاريوت. الدور ديالها تاسوسيوهم. غير علاش سمينا هنا كوزاك وهنا شين ديال غارنو؟ هنا لحقاش راه كاين ديفيرونس في السيكونس. يعني انا ما حافظتش السيكونس كي دايره بالضبط، غادي تمشيو للكور ماشي ما كاينه معنى كاع تحفظها. ليسونسيال انك تعرف كاينين دي نيكليوتيد هنا ا جي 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 يو واحد السيكونس معروفه بحال قلنا لا بواطاطا، عند واحد السيكونس معروفه عند لي زوكاريوت بكوزاك، واحد السيكونس مختلفه عليها في لي نيكليوتيد كتسمى شين ديال غارنو عند لي بروكاريوت. الدور ديالها لاسوسياسيون ديال هاد لي دو سوزونيتي. مزيان، باش يتاسوسياو هاد لي دو سوزونيتي اش خاصهم لي فاكتور d'initiation. شنو هما هاد لي فاكتور d'initiation؟ قلنا هما لي initiation factors. كاين l'initiation factor كاينين بزاف، كاينين 1 2 3 جينيرالمون 2 اللي كيبدا اللي عنده واحد الغول ماجور في هاد لينيسياسيون. اش كيدير هاد l'initiation factor؟ هاد l'initiation factor كيلصق لينا، كيحاول يلصق لينا هاد لا سوزونيتي، ولكن باش يلصق هاد l'initiation factor باش يلصق لا سوزونيتي في لايغ ميساجي خاص يدير الريكونيسونس لهاد لا سيكونس اللي كاينه هنا. الا كنهضر على اي غير ميساجي اوكاريوتيك راه هاد لا سيكونس اللي كتكون هنا هي كوزاك. الا كنهضر على اي غير ميساجي بروكاريوتيك هاد لا سيكونس كتسمى شين دال غارنو. دونك كيلصق هنايا باش يلصق لينا هاد لينيشيشن فاكتور. هاد الريبوزوم هنا اش خاصو المازوت باش يخدم ليسانس هو لينيرجي. خاص لينيرجي باش يلصق هاد لا سوزونيتي. شنو هي لينيرجي اللي كنعرفو جينيرالمون؟ هي لا تي بي. مي لا موليكول اللي كيستعمل هو ماشي لا تي بي وانما جي تي بي. مي راه بحال جي تي بي بحال لا تي بي، سي اون سورت دينيرجي. دونك لا جي تي بي كتلصق في لينيشيشن فاكتور كيستعمل لا جي تي بي باش يلصق لينا هاد لا سوزونيتي. ملي غيلصقها هاد لا جي تي بي كتعطينا كتهيدروليزا باش تليبيري ديك لينيرجي اللي شنو هي لينيرجي اصلا. فهاد الجي تي بي هو الفوسفات باش تعطينا جي دي بي بلس بي اي، الغوانوزين دي فوسفات بلس الفوسفاتين اورغانيك. دونك بحال القضيه ديال ا تي بي تيغال ا دي بي بلس بي اي. هاد لا تي بي راه خص اي موليكول دينيرجي خص تهيدروليزا تعطيك هاد لي دو موليكول باش تليبيري لك لينيرجي. دونك قلنا كيجي هاد لينيشيشن فاكتور كيلصق هادي اوتوماتيكمون كيستعمل لا موليكول د جي دي بي باش يليبيري لنا جي تي بي باش يليبيري لنا جي دي بي بلس بي اي. هكا كيلصق لا سوزونيتي. هذا لينيشيشن فاكتور. فوالا. دونك ملي كنلصقو هاد لي دو سوزونيتي الريبوزوم فيه لا غروند سوزونيتي و لا بتيت سوزونيتي. هنا راه يو تي ار 5 بريم اللي فيه كوزاك ولا شين ديال غارنو على حسب هذا. وهنا راه فيه لا يو جي دينيسياسيون والاخرين كاينين الاخرين، غير حنا ورينا لا يو جي دينيسياسيون هو باش كتبدا لا تراديكسيون. دابا اش بقى لينا يجي لا يغنتي ويجيب لينا لا سيداميني. هادو كيتسماو هاد لو كادر دو ليكتور اوفير اللي فيه هاد ثلاثه د لي نيكليوتيد كتسماو لي كودون. لا يغنتي كيجيب معاه لونتي كودون. بون لا غروند سيجينيتي ديال الريبوزوم كيكونوا فيها دو سيت 1 سيت 2. هاد السيت كيتسمى لو سيت بي حيتاش هو اللي كيجمع لك البيبتيد، وهاد السيت كيتسمى ا حيتاش هو اللي كيجيب لك لاسيدامينين. بون
نورمالمون خص هذا يجي ما يكونش هنا، يكون هنا. شرحنا دابا تقريبا لينيسياسيون. قبل ما نتحركو شنو غيوقع، خصنا نعرفو بعدا هاد لايغينتي منين جانا. نحطو لا ستركتور ديال لايغينتي. لايغينتي داير تقريبا هكا. راسم هذا راسم معوق. 3 بريم 5 بريم. بيان سور راه فيه 3 بريم 5 بريم، فيه لي نيكليوتيد. اش كيهز هنايا لايغينتي؟ كيهز لونتي كودون. لونتي كودون. دونك اش قلنا كيهز لونتي كودون، كيجي كيلصق في هادو راه قلنا هما شنو هما لي كودون. من بعد قبل ما يلصق راه كيكون جايب معاه لاسيداميني لاصق في 3 بريم. كيكون جايب معاه واحد لاسيداميني لاصق لينا في هاد 3 بريم. غادي تسولين شكون اللي لصق هاد لاسيداميني هنايا. غنجي نرجع لكم لي زونزيم اللي ذكرنا لكم. لي زونزيم اللي ذكرنا شكون هما؟ بدينا باش بلامينو اسيل تي ارينا سانتيتاز. لامينو اسيل تي ارينا سانتيتاز هو اللي كيلصق لينا لاسيداميني هنايا. دونك لونزيم سميتو امينو اسيل تي ارينا سانتيتاز. هاد لامينو اسيل تي ارينا سانتيتاز ينا واحد فيهم اللي غيلصق لينا هاد لاسيداميني. سا ديبون. الا هاد لونتيكودون كيتعرف لينا على لا او جي، اذا اشنا هو لاسيداميني اللي غيلصق؟ هو الميثيونين. اذا شنو هو لونزيم اللي غيلصقو؟ ميثيونين تي ارينا سانتيتاز. هاد امينو اسيل بحال قلتي تيرم جينيرال كنقصدو به كاع دوك 20 اسيدامين اللي عندنا. الا عندنا الفالين، الا عندنا هنا الفالين، يعني راه فالين تي ارينا سانتيتاز اللي غيجي يلصق الفالين. دونك هذا قلنا كيلصق فيه لاسيداميني par le biais de cet enzyme aminoacyl T-ارينا سانتيتاز. الا كان هاد لونتيكودون كيعرف لو كودون ديال لي زولوسين، راه ما غاديش يجي الفالين تي ارينا سانتيتاز يلصقو، غيجي لي زوليسين تي ارينا سانتيتاز باش يلصق لي زولوسين في لا ريجيون 3 بريم. مزيان. دابا عندنا لي تي ار 3 بريم 5 بريم، عندنا لي تي ار 3 بريم، عندنا هنا لا يو جي دينيسياسيون. توجور كيبداو اي بروتين كتبدا بلا يو جي، كسا سوا شي لي بروكاريوت او بيان شي لي زوكاريوت. عندنا هنا لي جوج ديال لي سيت اللي قلنا بي و ا ديال الريبوزوم. بما ان ا يو جي اللي كاين هنا يعني لايغين دو ترانسفير، انا لايغين دو ترانسفير غنمثلو لكم غير هكا 3 بريم 5 بريم اللي فيا اللي عاود دوك لي بوكل. وغنحط هنايا لونتيكودون، كيكون هنا لونتيكودون ديال هذا. دونك كيجيب معاه هنا لونتيكودون اللي غيكون كومبليمونتير لهذا. بما ان كومبليمونتير لهذا لا يجي يعني راه 3 بريم اش لاصق فيها الميثيونين. شكون اللي لصق هاد الميثيونين؟ ميثيونين تي ارينا سانتيتاز هو واحد لونزيم باغمي ديك لا فامي ديال لي زونزيم اللي سميتها لامينو اسيل تي سانتيتاز. قلنا غير كتلصق لي زاسيد اميني في لي ريبوز في لايغين دو ترانسفير.
دابا ملي هذا غيجي يلصق هنا، قلنا هاد لايغين ميساجي 5 بريم 3 بريم، اش قلنا شحال هادي؟ قلنا لايغين ميساجي راه سونس. هذا ملي غيجي يلصق هنا، واش غنلصقو ديريكتومون هكا؟ الا لصقتو ديريكتومون هكا، بعدا هذا لو سيت ا وهذا لو سيت بي. لو سيت ا باش غادي يسبق، هذا الا جا لصق ديريكتومون شنو غادي يوقع؟ ندير الميثيونين 3 بريم، هذا 5 بريم. هادشي اللي كتبت هنا راه ني با كوريكت. علاش؟ لحقاش هذا كاين ليه هنا 5 بريم وهاد الجهه 3 بريم. واش 5 بريم غتلصق على 5 بريم؟ نو. سو كيفي هذا ملي غيلصق بالمقلوب، يعني غادي يكون هنا هو داك لو بغا لي طويل اللي فيه 3 بريم اللي لاصق فيه الميثيونين، وهذا هو 5 بريم. دونك هذا غيلصق بالمقلوب باش يكون تكون هاد لوريونطاسيون ديال 5 بريم و 3 بريم اونتي باراليل مع هاد 5 بريم 3 بريم اللي كاينه ديجا في لايغين ميساجي. دونك الا كاين هنا 3 بريم راه كنحترم هاد القضيه اللي قلت دابا. ملي كيلصق هذا هنا، دونك هنا كنكونوا سالينا من الحاجه، من اول حاجه اللي قلنا اول مرحله في التراديكسيون اللي هي لينيسياسيون. غنتحركوا دابا ليلونغاسيون. ليلونغاسيون اش خاص دابا المرحله اللي جايه ملي نلصق هذا هنا، خاص هذا يديبلاصا مورا هاد ا يو جي. كاينه باغ اكزومبل سي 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 جي جي يو سي. دونك هاد الريبوزوم غيديبلاصا لهاد الجي. الا ديبلاصا لهاد الجي غنحترم نفس ا يو جي سي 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 جي يو يو سي. دونك الا ديبلاصا لهاد الجي اش غيوقع؟ لا يو جي هاد لايغيتي اللي لاصق فيها يو جي ما غاديش يبقى في السيت ا، غيكون في السيت بي. سو كيفي غيكون هنا سيت بي وهنا السيت ا. دونك هنا لاصق فيه هاد لايغين ميساجي اللي فيه الميثيونين، وهنا اش عندنا؟ عندنا سي سي سي. يعني خص تقلب على سي سي سي، لونتي كودون ديالو هو جي جي جي. يعني غيجينا واحد لايغين تي اخر اللي لاصق فيه اشنو؟ واحد لاسيداميني هنايا، ماشي الميثيونين لحقاش لا يو جي هو ديال الميثيونين. دونك سي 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 غادي تقلبوا في داك الجدول. ما عرفتش داك الجدول. سيبوزون نقولوا باغ اكزومبل الفالين. يعني هاد الفالين كاين الفالين تي ايغين سانتيتاز، داك الانزيم لصق لينا الفالين في هاد لايغين تي كيما وقع لهذا. غير هذا الميثيونين تي ايغين سانتيتاز كنبدلو السميه ديال الانزيم على حساب لاسيداميني اللي غيلصق. ملي لصق لينا هاد لاسيداميني غادي يجي ديريكتومون غادي يلصق في هاد لو سيت ا. دونك ملي غيلصق غادي تكون جي جي جي، ها هو لصق 5 بريم توجور هنا. هادي 3 بريم لاصق فيها شنو؟ لاصق فيها الفالين، ندير ليه في. دونك لصق هذا ولصق هذا. اش غيوقع دابا؟ خاصنا شنو؟ خاصنا واحد الترونسفير. ما معنى الترونسفير؟ نقل ديال هاد الفالين، ندير ليه النقل يلصق ليا في هاد الميثيونين باش الريبوزوم ماشي الفالين اللي غيلصق بليطو الميثيونين، وانما الميثيونين اللي غيلصق في الفالين. باش ملي يلصق الميثيونين في الفالين هاد لايغين تي يتليبيرا ويتحرك ليا الريبوزوم للقدام ونلصق واحد لايغين تي جديد. دونك شنو هو لونزيم اللي كيلصق لينا الميثيونين هنا؟ كيتسمى
راه كتبتو في الاول بيبتيديل ترانسفيراز. علاش سميتو بيبتيديل ترانسفيراز؟ كار elle transfère la chaîne polypeptidique. هاد لا chaîne polypeptidique كيدير لها ترانسفير لهاد الجي. الا دار ليها ترانسفير لهاد الجي اش غيوقع؟ غيوقع هو انه هاد السيت غيخوا هذا غيكون لاصق فيه الفالين وفوق شنو؟ الميثيونين. هاد لايغين تي ها هو هاد السيت هذا خوا لحقاش الميثيونين ترانسفيرا لهاد الجهه وهذا تليبيرا. دونك اش غيوقع تاني؟ هاد الريبوزوم كيما قبيله ديكاليتو شويه غيديكالا عاوتاني لهاد الجي. ما غاديش يولي الريبوزوم هكا وانما غيولي نديرها بالاحمر غيولي هكا. لا سوزينيتي غتكون هكا وهاد الكبير غيكون لهاد الجي. يعني غيولي السيت خاوي لهاد الجي وغيجي عاوتاني واحد لايغينتي اللي جايب واحد لاسيداميني. سا ديبون اشنا هو لونتي كودون اللي جايب وشنا هو الكودون اللي غيدير ليه الغوكونيسونس. نفس الشيء عاوتاني هاد في الفالين والميثيونين غيجي البيبتي ديال ترانسفيراز غيقطع هنا وغيلصقو ليا في الاخر وهي غاديه والريبوزوم كديبلاصا. دونك شنو هما لي فاكتور؟ ذكرت لكم لي فاكتور دينيسياسيون ولكن دابا دخلنا لي لونغاسيون. شنو هما لي فاكتور اللي كيحركوا ليا هاد لي دو سوزونيتي ديال الريبوزوم من القدام؟ كيتسماو elongation factors. هما elongation factors تي يو عند لي بروكاريوت بليتو لي بروكاريوت وي عند لي بروكاريوت وكتسماو elongation factors تي 1 عند لي زوكاريوت. هاد لي elongation factor نفس الحاجه اللي قلت لكم هنايا. ديما لي فاكتور ديال التراديكسيون كيبغيو الجي تي بي باش عرفتي باش يحرك ليك داك الريبوزوم خصو الانرجي كيجيبها من الجي تي بي. باش يجيب الانرجي من الجي تي بي خص يدير ليه ليدروليز يعطيه جي دي بي بلس بي اي وتليبيرا داك الفوسفات انورغانيك وراه الفوسفات هو لوريجين ديال الانرجي. نفس الشيء هذا غيستعمل جي دي بي باش يعطيك جي تي بي باش يعطيك جي دي بي بلس بي اي ويحرك لينا الريبوزوم لهنا. دابا غنقولو سالينا ما يسمى ب ليلونغاسيون. نجيو دابا لشنو؟ التيرمينيزون. دونك تيرمينيزون يعني فين غادي نحبسو. امتى كنحبسو لا تراديكسيون؟ هادي راه غتعرفوها كاملين ملي كنوصلو لو كودون ستوب. 3 كودون ستوب اللي كاين يو ا جي يو جي ا و يو ا ا. واقيلا الا ما غلط المهم فيريفيو هادو يو ا جي يو جي ا يو ا ا جو بونس هما هادو. ملي كنوصل هاد لي كودون هادو لايغين تي اللي كيجي يلصق لينا في هاد لي كودون ستوب ما كيهز معاه حتى شي اسيداميني. دونك هاد لي كودون ستوب نو كود بور اوكان اسيداميني. دونك كتسالي لا تراديكسيون من تما كتليبيرا لينا ديك لاشين بوليبيبتيديك اللي جمعها لينا لايغين تي. ولكن اش اللي قلنا هاد لي دو سيت ديال سميتو ديال الريبوزوم قلنا مازال لاصقين. باش نديسوسييهم نفرقهم ويمشيو يديروا ليا تراديكسيون شي غير ميساجي اخر خصني لينيرجي. دونك ومن غير لينيرجي غير خصك شنو؟ لي فاكتور دو تيرمينيزون اللي كيتسماو ار اف.
R pour release et factors. release يعني كتليبيغي كلك شوز، يعني كتطلقها. باش يتليبيراو هادو كيجيو هاد لي ار اف ريليز فاكتورز وكيليبيروهم لينا، و توجور باش يليبيروهم لينا كيكونسوميو جي تي بي ويليبيريو جي دي بي بلس بي اي. هادي راه تري اسونسيال، هادي ضروريه. دونك هكا كيتعزلوا لينا هاد، كيتفرقوا هادو وكتليبيري لينا لاشين بولي بيبتيديك، وكنكونوا سالينا من لا تراديكسيون. بلاتي ياك ما نسيت شي حاجه، درنا لينيسياسيون، درنا لي لونغاسيون، ودرنا دابا التيرمينيزون. نفكر بلاتيك. فوالا، نشير لواحد النقطه حتى هي مزيانه. نرجعوا للور. اش قلنا في لا ترانسكريبسيون؟ قلنا ندير ليكم لا ستركتور دان جين. ان جين اش فيه البروموتور، ندير لكم الشيما سامبل، وفيه لا ريجيون لاش غندير ترانسكريبسيون. فيه البروموتور، تابعوا هاد لو تي ار 5 بريم، تابعوا لي زيكزون مثلا ولي زانترون في الحاله ديال هذا، يا اما لي زيكزون بوحدهم يا اما لي زيكزون لي زانترون في الحاله ديال لي زوكاريوت. وفيه لو تي ار 3 بريم. هنا من لا ريجيون دو ريغولاسيون، من البروموتور لهاد الحماق كاملو، قلنا هذا هو لو جين. مي غير من هنا، من لو تي ار 3 بريم حتى لو تي ار 5 بريم حتى لو تي ار 3 بريم، هذا قلنا اش كنسميوه لونيتي ترانسكريبسيونيل. لونيتي ترانسكريبسيونيل. دونك اش غتقول لي، اش غادي نسميو لايغ ميساجي، حيتاش لايغ ميساجي فيه لو تي ار 5 بريم، فيه غير لي زيكزون، وفيه لو تي ار 3 بريم. سمينا هادي اللي كبيره، سميناها غير هادي اللي صغيره. دابا اش بقى لينا نسميو غير هادي غير هاد لي زيكزون اللي كيعطيوك البروتين كيتسمى سيسترون. هذا كيتسمى سيسترون هو داك لو كادر دو ليكتور اوفير، هو داك او ار اف اوبن ريدين فرام، هو داك لو كادر دو ليكتور اوفير اللي كيبدا بلا او جي وكيسالي باش بالكودون ستوب. هذاك اللي كنسميوه سيسترون. دابا شنو هو الديفيرونس بين لي زوكاريوت و لي بروكاريوت؟ لي زوكاريوت كاريوت كيكون عندهم واحد لا يو جي دينيسياسيون، واحد الكودون ستوب، يعني في لو جين كيكون ان سول سيسترون. داكشي علاش كنقول لهم لي زوكاريوت سون مونوسيسترونيك. مي شي لي بروكاريوت كتلقى واحد لا يو جي دينيسياسيون، كتلقى واحد الكودون ستوب هنا، كتمشى شويه عاوتاني كتلقى واحد لا يو جي دينيسياسيون كودون ستوب وهي غاديه. دونك كتلقى في لايغ الميساجي ديال لي بروكاريوت بليزيور سيسترون. داكشي علاش كنسميوه بولي سيسترونيك. دونك ممكن يعطيك بزاف ديال لي بروتيين. فوالا، جيسبيغ هادشي يكون واضح. بارفوا نرجعو دابا لا تراديكسيون. بارفوا شنو كيوقع في هاد لا تراديكسيون؟ هو انه كيكون عندي لايغين ميساجي، ها هي ديك لو تي ار 3 بري 5 بريم، ها هي لو تي ار
3 بريم. هذا لا يو جي تابعو لا يو جي لا يو ولا المهم شي تخربيقه وهي غاديه. باغفوا كتوقع لينا واحد لا ميوتاسيون في الوسط. الا وقعت ميوتاسيون في لا دي ان يعني راه غادي تكون في الميوتاسيون غتكونسيرفا لينا في لا يي غير ميساجي. هاد لا ميوتاسيون دونك بارفوا اش كدير لينا كتبين كدير لاباريسيون دان كودون ستوب. الا درت لينا لا باغ اكزومبل يو سي باغ اكزومبل هنا فيه يو سي نورمالمون هاد لو جين فيه لا يو جي دينيسياسيون هنا والكودون ستوب هنا. وقعت واحد لا ميوتاسيون في لا دي ان دو سورت كو هاد السي تحولات للجي. دونك شنو هو هذا؟ ماشي يو جي عاد بالله واش ترجع يو ار جي باغ اكزومبل باغ اكزومبل هنا كاينه في الاول يو ا سي وقعت ميوتاسيون رجعت يو ا جي. شنو هو هاد يو ا جي؟ سي ان كودون ستوب يعني لا سانتيز بروتييك غتحبس هنا. الا حبست هنا راه غيكون البروتيين ميتي. كاينين شي لي زوكاريوت بارفوا كنلقاو دي زايغين تي سوبريسور. شنو هما هاد لي زايغين تي سوبريسور؟ هو انه بدل اش قلت لكم هنا في الكودون ستوب راه كيلصق فيه واحد لايغين ميساجي اللي ما فيه والو حتى شي اسيداميني. ملي ما كيكون فيه اسيداميني كيديسوسياو هادوك بدوك لي فاكتور دو تيرمينيزون وكتسالي لا سانتيز بروتييك. بارفوا كاينين دي زايغين ميساجي دي زايغين دو ترانسفير هما كيديروا الغوكونيسونس الكودون ستوب مي كيجيبوا معاهم واحد لاسيداميني. هادو كيتسموا لي زايغين تي سوبريسور. شنو هو الدور ديالهم؟ هو انه يحيدوا لينا هاد الميوتاسيون. يعني ملي لايغين تي كيلصق لينا في هذا وجايب معاها السيداميني سوكي فيه هاد الريبوزوم راه خصو يتحرك. دونك ملي غيتحرك غيجي ايغين تي اخر جديد غيلصق لينا واحد لاسيداميني وهي غاديه وما غاديش توقع تحبس لا سانتيز حتى لهنا. دونك شنو هو الدور ديال هاد لي زايغين تي اللي كتوقع فيهم واحد الميوتاسيون؟ شنو هي هاد الميوتاسيون؟ هو انه لونتيكودون كي ريكونيس سي ان ايغين تي افيك ان انتيكودون كي ريكونيس لو كودون ستوب مي كي بورت ان اسيداميني. دونك شنو هو الدور ديالو؟ هو انه ما تحبسش ليا هاد لا سانتيز هنا حيتاش هادي ميوتاسيون يعني كيسوبريمي لي في ديال الميوتاسيون. ملي كيلصق لينا هنا باغ اكزومبل الفالين ولا شي حاجه وكتمشى لا سانتيز حتى الاخر.